تعمل كنترول على كوره اصغر تورينا حاجه وتبقى مهاراتها يا كوتش. انت كنت لعيب كوره وما كنتش يعني مش تورينا حاجه بالكوره لا اللي يوريك حد من دول عشان انا لو اقعد اربع خمس اسابيع في البيت ما انزلش لو انا لعبت بالكوره مش هلاقي حد. كابتن كمال يلا كابتن كمال مش هلاقي حد يعني يلا قوم فينا انا قادر اقوم مش قادر اقف. ده مش عايز تنط عايز تقلع الجزمه صعبه ولا ايه؟ الجزمه صعبه لا الجزمه مش عارف وهي تقيله اصلا دي مش كوره لا دي تقيله قوي مش كوره دي تقيله فيها اهو فيها اهو